السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم تاني ونجم جديد من أكاديمية النجوم. يسعدني ويشرفني يكون معايا أحد ناشئين أكاديمية النجوم ونحب نتعرف عليه. اسمك كابتن؟ اسمي آدم زيدان. مواليد كام يا كابتن؟ 2009. أنت مبسوط هنا في الأكاديمية؟ مبسوط. بقالك كام سنة في الأكاديمية؟ أنا داخل على 4 سنين. ما شاء الله. طيب احنا لو قلنا بقى الطموحات، تحب تلعب في نادي إيه في مصر؟ الأهلي أكيد. كويس. طيب مثلك الأعلى في الأهلي؟ بوتريكا. كويس. طب لو طلعنا بقى لأوروبا، تحب تلعب في نادي إيه في أوروبا؟ برشلونة. كويس. مين مثلك الأعلى في أوروبا؟ ميسي أكيد. طيب تمام. طيب هل أنت شايف الأكاديمية يعني بتضايقك شوية أو في مشكلة عندك في موضوع الحياة العلمية شوية؟ لا على فكرة، هو الكابتن بيقول لنا الكورة العلم بعد كده الكورة الأول، الاثنين لازم تمشوا الاثنين مع بعض، يعني ما فيش حاجة تقل ولا حاجة تعلى، الاثنين لازم يبقوا سوا مع بعض. كويس. يعني أنت ما عندكش مشكلة إن أنت تدرس وتأدي الحياة الرياضية بتاعتك. لا. يعني أنت مبسوط في الأكاديمية. طيب أنت بتنفذ كل تعليمات الكابتن؟ أيوه أكيد. كويس. لما خالف تعليمي مثلا بضيع جون مثلا، الكابتن بيقول لي أنا قلت لك كذا كذا، وبتدرب عليها أنا بعد كده. مركزك إيه يا كابتن؟ مهاجم صريح. كويس تمام. عايز تستمر بقى في الأكاديمية ولا تبدأ طموحاتك إنك على طول تنتقل لنادي تاني زي نادي الأهلي مثلا؟ لا إن شاء الله كده أنا هستمر في الأكاديمية لغاية ما أحس إن مستواي تمام خالص، وإن شاء الله الأهلي إن شاء الله. تمام يا كابتن، وبالتوفيق وشاكرين على حسن الضيافة إن شاء الله. ابقوا معنا ونجم جديد من نجوم أكاديمية النجوم. ورجعنا لكم من جديد وبرنامج الكرة مع وليد، واليوم من أكاديمية النجوم ومعانا ناشئ جديد ونحب نتعرف على الكابتن. اسمه عمر محمد عوض. على صوتك كابتن عمر. اسمه عمر. طيب كابتن عمر، انت في أكاديمية النجوم، يعني انت مبسوط في الأكاديمية مع الكابتن سيد معوض والكابتن أحمد سامح؟ اكيد مبسوط جدا كمان. بقالك كام سنة يا كابتن؟ 4 سنين. ما شاء الله. طب لو اتنقلنا كده وقلنا طموحاتك انك نفسك تلعب في نادي؟ الزمالك. انت زملكاوي. طيب مثلك الاعلى في نادي الزمالك مين؟ شيكابالا. طب لو طلعنا اوروبا؟ ريال مدريد. ولو حبيت تلعب يعني مين اللاعب المفضل لك في اوروبا؟ كريستيانو رونالدو. طيب هل التدريبات اللي انت بتأديها في الأكاديمية بتأثر على الواجب التعليمي بتاعك؟ خالص. انت عندك كام سنة؟ 14. ما شاء الله. في سنة كام يا كابتن؟ داخل تاني اعدادي. ما شاء الله. طيب يعني انت مبسوط في الأكاديمية؟ تمام؟ لسه مكمل ولا نفسك يبقى طموحك ان انت على طول تتنقل على طول على اي نادي؟ لو في حاجة بره، لو في ماشي، لو ما فيش انا مكمل في الأكاديمية على طول. مقدم يعني لسه مكمل في الأكاديمية. لو ربنا كرم. انت مركزك ايه؟ في يمين ولا في شمال؟ شمال. ما شاء الله. يعني انت شيكابالا يعني. طيب وكنا مع الكابتن احمد ولقاء اخر وناشئ جديد. رجعنا لكم من جديد والكرة مع وليد، واليوم مواهب مع وليد، وسعدني ويشرفني يكون معانا احد ناشئين أكاديمية النجوم نحب نتعرف عليه. اسمك كابتن؟ محمد وليد حيدر بسيوني. ما شاء الله. انت كابتن مبسوط في أكاديمية النجوم؟ مبسوط. انت عندك كام سنة يا كابتن؟ انا عندي 12. طيب انت لو قلنا الحياة العلمية بتأثر على من الناحية التدريبية والرياضة والحاجات دي؟ لا خالص. طيب انت بتفصل ده وده؟ بفصل. طيب احنا لو قلنا طموحاتك في النادي اللي بتحبه داخل مصر؟ نفسي العب في نادي الاهلي. طيب مين مثلك الاعلى في النادي الاهلي؟ علي معلول. طيب لو قلنا اوروبا يا كابتن؟ ريال مدريد. مين مثلك الاعلى من اللعيبه في اوروبا؟ كريستيانو رونالدو. كويس. هل انت حابب تكمل في الاكاديميه ولا انك تبطل ومثلا وتبدا في الحياه العلميه؟ لا ان شاء الله هكمل. تكمل. ليك طموحات انك تكمل انك تبقى لاعب كبير ان شاء الله. وكنا مع احد ناشئين النجوم أكاديمية النجوم، وابقوا معنا وناشئ اخر.
ورجعنا لكم من جديد والكرة مع وليد، واليوم مواهب مع وليد ومن أكاديمية النجوم. يسعدني وشرفني يكون معايا أحد ناشئين أكاديمية النجوم. أهلا وسهلا كابتن. اهلا وسهلا يا كابتن. علي صوتك شوية عشان السادة المشاهدين يسمعوا صوتك. حاضر. اسمك إيه يا كابتن؟ محمد عزت احمد. عندك كام سنة؟ عندي 14 سنه. طيب أنت مبسوط في الأكاديمية؟ طبعا. بقالك كام سنة في الأكاديمية؟ بقالي 4 سنين. مبسوط مع الكابتن أحمد والكابتن سيد؟ طبعا كابتن احمد محترم وكابتن سيد محترم وبيعملوا اللي عليهم معانا. طيب كويس. أنت مركزك إيه داخل الملعب؟ هاف شمال. هاف شمال. طيب طموحك إيه لو حبيت تلعب في نادي في مصر؟ الزمالك. طب مثلك الأعلى في الزمالك؟ زيزو. كويس. طب لو طلعنا أوروبا؟ عادي زي بعض يعني، مدريد عادي. ريال مدريد. اه. مين مثلك الأعلى في أوروبا؟ ميسي. ميسي. طيب أنت تقدر تفرق بين الواجب التعليمي والواجب الرياضي؟ لا طبعا الاثنين زي بعض. مفيش فرق انك مثلا تدي التعليم وانك تأدي في التعليم وتأدي برضو انك تمارس الحياة الرياضية بتاعتك؟ لا عادي طبعا الاثنين زي بعض، الدراسة والتمرين منظمين مع بعض يعني. يعني انت حابب تكمل طبعا وتبقى لاعب كبير؟ طبعا. وكنا مع احد ناشئين أكاديمية النجوم، وابقوا معنا ونجم جديد. ورجعنا لكم من جديد والكرة مع وليد، واليوم مواهب مع وليد، وحابب يكون معانا اليوم ناشئ من ناشئين أكاديمية النجوم. نحب نتعرف عليه. اسمي احمد محمد، ساكن في الحاز. ما شاء الله انت حافظ. طيب كويس. انت مبسوط يا احمد في الأكاديمية؟ بقالك كام سنة في الأكاديمية؟ سنة. طيب كويس. مين اللي انت شايفه الكابتن بيقدم معاك كويس أوي في التمرين؟ كابتن أحمد والكابتن سيد؟ طيب انت طموحك تلعب في نادي في مصر، تلعب لنادي ايه؟ الاهلي. طب مين مثلك الأعلى في الأهلي؟ حسين الشحات. كويس. طب لو طلعنا أوروبا يا كابتن أحمد؟ ميسي وباريس. كنادي تحب تلعب في نادي في أوروبا؟ باريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان. مين مسك الأعلى في اللعيبة؟ ميسي. ميسي. طيب هل أنت حابب إنك تكمل في الكورة ولا أنت ممكن الكورة تأثر عليك في الحالة العلمية؟ لا اكيد طبعا كان كمل في الكورة، يعني مبسوط في الأكاديمية؟ جدا. طيب تمام. كونوا معنا ولاعب جديد والكرة مع وليد. ورجعنا لكم تاني من جديد والكرة مع وليد، ومعانا ناشئ جديد من أكاديمية النجوم. نحب نتعرف على الكابتن. إمام. لا على صوتك يا إمام. اسمك إيه إمام إيه؟ اسمي إمام توفيق. كويس. أنت مركزك إيه في الملعب يا إمام؟ مركز هجوم. هجوم؟ قصدي دفاع. دفاع ولا هجوم؟ دفاع. كويس. تحب تلعب في نادي إيه في مصر؟ النادي الأهلي. طيب وبتحب مين في النادي الأهلي؟ علي معلول وكهربا. طيب تمام. وبره بقى بتشجع الكرة في بره في أوروبا؟ بشجع ميسي برضه. بيلعب في ميسي؟ في باريس. ما شاء الله. زي ما انتوا حضراتكم شايفين ان ده برضو ناشئ من الناشئين اللي هم صغار السن وعنده طموح وما شاء الله. يعني انا شايف ان الاكاديميه بتاعت الكابتن احمد سامح داوود واكاديميه الكابتن سيد معوض شغالين سواء بالاعمار السنيه الصغيره او بالاعمار برضو الفئات اللي هي متفاوته شويه من سن مثلا 5 سنين لحد 14 سنه. وكونوا معي ولقاء جديد. ورجعنا لكم من جديد والكرة مع وليد، واليوم مواهب مع وليد. وزي ما حضراتكم شايفين معايا عدد كبير من احد ناشئين أكاديمية النجوم بقيادة الكابتن سامح احمد داوود والكابتن سيد معوض. وانا يسعدني ويشرفني ان اكون متواجد وسط الكم الهائل ده من النجوم. ان شاء الله يكونوا نجوم غد والمستقبل، وان احنا بنتمنى يكونوا يطلع منهم محمد صلاح وتريزيجيه والنني، ويكونوا فيهم بعض العناصر اللي تفيد نادي كفر الشيخ اولا والنادي الاهلي والزمالك وجميع انديه مصر. وبعد كده يعني نتمنى ان احنا نشوفوا معظم النجوم دول في المنتخب المصري وبعضهم في الاحتراف الخارجي. فانا هاخد مع حضراتكم كده بعض اللقاءات السريعه مع كل النجوم، يعني كل واحد يقول لي على اسمه كده والطموح بتاعه سريع. اسمي مصطفى محمود عبد القادر. تحب تلعب فين يا كابتن؟ الزمالك. كابتن؟ هي احمد زكي. تلعب فين؟ الاهلي. كابتن؟ احمد علاء ابو زيد.
الاهلي. محمد وائل رمضان باريس سان جيرمان. يوسف محمد شعبان ريال مدريد. نور محمد النادي الاهلي. إبراهيم محمود إبراهيم مكرم النحاس النادي الاهلي. زيد محمد اسماعيل اتمنى ان العب في النادي الاهلي. يوسف رضا ابراهيم عبد الفتاح علي يوسف افضل اتمنى ان العب في النادي الاهلي. عبد الرحمن تامر محمد اتمنى العب في النادي الاهلي. احمد عيد محمود اتمنى العب في نادي الريال. احمد توفيق امام اتمنى العب في نادي ليفربول. يوسف طارق محمد احمد بدوي اتمنى العب في النادي الاهلي. عمر عبد العزيز حسون اتمنى العب في ريال مدريد. معاذ حازم احمد النادي الاهلي. محمد احمد عوبه اتمنى العب في النادي الاهلي. محمود محمد حامد نادي اهلي. عبد الرحمن وائل محمود نادي الزمالك. علي احمد يونس برشلونه. معتز عاطف 2010 ورضا عايز العب في ريال مدريد. عمر محمد عوض اتمنى ان العب في نادي الزمالك. وزي ما انتم شايفين، اتفضل. عبد الرحمن احمد عوبه العب في النادي الاهلي. وانا اتفضل يا كابتن. احمد حاتم نفسي العب في النادي الاهلي. والله احنا نفسنا نشوف كل اللعيبه بيلعبوا في جميع الانديه، سواء اهلي زمالك اسماعيلي، وفي الاول وفي الاخر يعني يسعدني اكون متواجد مع اللعيبه، لعيبه المستقبل ولعيبه الغد ان شاء الله. واتمنى لكم جميعا النجاح والتوفيق في المجال الرياضي والمجال العلمي، وابقوا معنا والكره مع وليد.